بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم متابعيني الغاليين في فكرة جديدة النهاردة وفيديو جديد وفكرة حصرية استكمالا لتحضيرات عيد الأضحى. طبعا دي بعض الأفكار اللي احنا نفذناها مع بعض على القناة. النهاردة بإذن الله فكرة النهاردة هتكون مختلفة وجميلة ويا رب إن شاء الله تنال إعجابكم. هرسم النهاردة معاكم شكل الجزار. أنا كنت رسماه بالقلم الرصاص بس ما كانش واضح في التصوير، فحبيت إن أنا أعيد الرسم معاكم بالقلم الجاف عشان يكون واضح ليكم. وان شاء الله انا في نهاية الفيديو هسيب لكم الصورة ديت وهسيب لكم برضو الرسمتين التانيين اللي هنعملهم مع ان شاء الله في الفيديو. ممكن برضو تنزلي صورة من على الانترنت وتطبعيها برضو، دي طريقة برضو بديلة. وطباعة الصورة بتتكلف في المكتبة حوالي 2 جنيه بس، مش غالية يعني ومش مكلفة. بتمنى انكم تنفذوا الافكار اللي انا بقدمها على القناة علشان نحس بفرحة العيد ونفرح اولادنا كمان. بعد ما رسمت هنا انا جبت قطعة من الكرتون وهبدأ ان انا اقص الرسمة عليها. هنا انا ثبتها بلزق خفيف يعني مش جامد، علشان بعد كده هفك الورقة علشان هستخدمها تاني وهقول لكم هنستخدمها ازاي. في طريقة تانية للقص هنعملها ان شاء الله في الفكرة التانية بحيث يكون متاح ليكي الطريقة اللي تحسي ان هي هتقدري تشتغلي فيها وهتطلعي القص مظبوط. كل واحد يستخدم الطريقة اللي تريحه، يعني انا عملت هنا القص بطريقة والفكرة التانية ان شاء الله هنشوف طريقة تانية بحيث اللي يناسبك وتشوفيه سهل ويطلع معاكي الشغل مظبوط. دي الطريقة اللي تعتمديها بإذن الله. هنا انا بدأت ان انا اقص وحاولت ان انا بقدر الامكان ما اسيبش اي زيادات عشان في الاخر ان شاء الله يبقى الفينش معايا نضيف. كده انا خلصتها وهبدأ ان انا اجيب الفوم، وهنا هستخدم الفوم اللي هو لونه بيج، اللون دوت لون البشرة كده. انا حددت القطعتين اللي انا هستخدمهم او هحتاجهم منه وقصتهم، القطعة بتاعة الايد والقطعة بتاعة الوجه، واخدت من الفوم الابيض وعملت الجلابية بتاعة الجزار ده والطاقية بتاعته. وهاخد من الفوم الاسود، ودلوقتي انا بحدد الاجزاء اللي انا بحددها دي بتاعة الشعر وبتاعة الشنب قصتها. بس انا هنا استخدمت جوخ، ما استخدمتش الفوم. لو عندك فوم اسود هيشتغل برضو مش هيقول لا، بس هنا انا حبيت الاحساس بتاع الجوخ ده للشعر هيبقى احلى. بدأت هنا ان انا اجمع بقى الاجزاء اللي انا قصتها دي وهلزقها واجمعها على الكرتون. بعد ما جمعتها هبدأ ان انا اعمل تفاصيل كده صغيرة بالقلم الجاف الاسود. وميزة القلم الجاف يا جماعة ان لو انا غلطت ولا حاجة بجيب ايرستيك وبحط عليها نقطة اسيتون صغيرة وبمسح المكان اللي انا غلطت فيه، وبعد كده برجع اصلحه عادي. اتمنى ان افكار النهاردة تعجبكم، وياريت تضغطوا لايك لو الافكار عجبتكم وتشتركوا بالقناة وتدعموني. ودي كده بدأت الملامح الاخيرة تبان. ده شكلها. عملت السكينة هنا بالفوم الفضي. دي الفكرة التانية، دي الرسمة ان شاء الله اللي هننفذها. هناخد الوجه والودنين كده قطعتين في الاذن كده، دي احنا هنرسمها. فاحنا هناخد الوجه ده هنقصه وهنحدده بالفوم اللون البيج، والجسم والراس هنعملهم بالفوم الابيض. ادي هنا الوجه، دي القطعة اللي انا قصيتها. انا بقص الرسمة وبحط الرسمة على الفوم وبحددها واقص عليها عشان يطلع الشكل عندي مظبوط، وفي الاخر بجمعه. دي الطريقة التانية اللي انا بقول عليها، ان انا هنا بجمع الفوم على قطعة الكرتون، ولسه هنا محددتش الكرتون. بعد ما بخلص خالص تجميع الفوم على قطعة الكرتون بقصها عادي بقى عادي، بحدد عادي واقصها عادي. الاول كنت انا بحط الرسمة الاول وبلزقها على الكرتون وبعدين بقص وبرجع افك الرسمة. لا، هنا انا بقص الاول الرسمة على الفوم وبرجع احطها على الكرتون واقص، وده شكلها بعد ما قصيت. هبدأ هنا بقى ان انا احدد التفاصيل بالقلم الاسود زي ما انا قلت لكم في الفكرة اللي فاتت. عملت كده رسمة بسيطة للانف وارسم العينين، وعملت تفاصيل في الاذن. هنا بقى انا حبيت ان انا اجمل شوية في الخروف ده، فجبت هنا وردة صغيرة كانت في توكة
وجبت قطعتين فوم بني صغيرين هثبتهم في القدم من تحت. لو شكلها عجبكم ياريت تضغطوا لايك للفكرة دي، ويلا علشان نروح للفكرة التالتة. رسمت هنا وجه بقرة، وممكن تنزلي من على الانترنت اي صورة تعجبك وترسميها او تطبعيها وتنفذيها. هستخدم هنا الفوم البيج للقطعة اللي انا بحددها، وقطعتين صغيرين اللي بعمل عليهم علامة صح. والباقي بقى الوجه انا هستخدم فيه الفوم الابيض، وهستخدم برضو في البقع اللي هي بتبقى على وجه البقرة هستخدم الفوم الاسود او البني زي ما قلت لكم في فكرة قبل كده في فيديو فات. وهعمل برضو القرنين الصغيرين هعملهم برضو باللون الاسود. ده الشكل اللي انا بحدده اللي هاخد منه الفوم الابيض. والاجزاء اللي انا بحددها دلوقتي دي اللي انا هستخدم فيها الفوم الاسود. هبدأ ان انا اقص الرسمة واخد واقسمها اجزاء، وكل جزء انا هستخدمه في لون معين على الفوم هرسمه على الفوم وهقصه. هبدأ اخد الاجزاء اللي انا قصيتها ديت وهحطها على قطعة الكرتون زي ما احنا عملنا في الفكرة اللي فاتت. هثبتهم بمسدس الشمع، وده شكلهم بعد ما ثبتهم. هبدأ ان انا اقص الكرتون واحدد الشكل، وبعدين ابدأ في رسم التفاصيل بتاعة الوجه. هنا انا برسم العيون بالقلم الاسود، وممكن تستخدمي القلم الفلوماستر او تستغني عن القلم وتستخدمي قطعة من الفوم الاسود وتلزقيها. وهنا انا بعمل تفاصيل للانف، وده بقى شكلها. اتمنى يكون شكلها عجبكم. بجيب هنا مغناطيس من الالعاب بتاعه الاطفال او اي مغناطيس عندي من لعب التلاجة، وببدأ ان انا الزقه على ظهرها. هلزق ال3 اشكال من الظهر، وده يبقى شكلهم النهائي. يا رب يكون شكلهم عجبكم. يا ريت تكتبولي في الكومنتات ايه اكتر شكل عجبكم، ولو في افكار حابين ان انا انفذها معاكم على القناة برضو اكتبولي في الكومنتات، وان شاء الله ربنا يقدرني وانفذها معاكم. يا ريت ما تنسوش اللايك وتشتركوا في القناة، واتمنى يكون الفيديو عجبكم وفكرة جديدة وتنفذوها. وشكرا ليكم يا احلى متابعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.